يسمك على المشموم وانتي شمة، يسمك على المشموم وانتي شمة، وريقك ريقك ريقك يا طفل عسل جابوه من الورغمة. في هذه البلاد الذي عزيزة والذي معناها كما يقولوها سمحة برشا، يلزمنا نحرسوا فيها ويلزمنا ما نخليوش معناها الناس كي تجي تبدا مطمانه. قداش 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 يصبر يصبر من لعاته لعاته لعاته، يا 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 ويله. اني مرة خطفولي ماكلتي يخصيبوها ما نعرفش شنو، قلت له برا هز صحة كول اخويا. تيجي على الشط خليت ماكلتك هزوها لك. او تجي تتلفت تمشي تعمل غسه ما تلقاهاش. اني حضرت على واحد روح ما غير دبش. هزولو دبشو. هزولو دبشو الكل. نحيت له سوريتي، معناها نحيت له سوريتي قلت له شد استر روحك. تو مصلي عني بيه حافل 5 وعندي الحاجة الوالدة نتاعي مش تجي، معناها ماخذ لها ديما كاكا ناخذ لها شهير معناها على البحر، والحمد لله كل الاجواء هذيك، وديما اني ديما زاهي وديما فرحان وديما والحمد لله ديما كاكا الحياة. واللي سوسة تستقبل في الالاف من السياح شهريا، الصيف هذا كيفاش شفته انت يعني وقت؟ هذايا اسمع كما يقولوها الماء تسيب على البطيخ، لا سياحة لا حالة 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 مكربة، وربي يفرج علينا ويفرج على كافة العالم كله. التونسي اسمعني مش نقول لك بالنسبة للتونسي متمتع ببلاده، لكن يعني ساعات زاد كي يجي التونسي مش يتمتع ببلاده واللي هي بلاده هي بالذات، معناها هي الساعة لبلاد الناس الكل. بصراحة تسمع برشا حوايج، فاميليا تبدا قاعدة معناها famille معها وبناتها معها كذا، تسمع معناها عندنا برشا تسيب في الحوايج هذه بكل صراحة. أنا عائلتي مرة جبت معي زوز خواتي، قلت لهم لو كان معناها وليو اهبطوا بحروا باش ما عادش نسمع الكلام هذايا، لو كان مش نعود نسمع الكلام هذايا مش ترسيلي مؤبد بالعكس. علاش؟ خاطر ما نحترموش بعضنا، ما نحترموش. ما فماش احترام توا؟ ما فماش احترام، فماش عقاب الليل. انا ولد بحر ونعرف وديما نسهر وديما كذا، ايش تو تشوف انت بعد تو تشوف كيفاش، تو تشوف معناها شقوفات للبيره، ثم تحس ثم انفلات، ثم حاجة معناها مقصرة حتى من الحراسة نتاع السياحة ونتاع الواحد. هذاك معناها اللي نحب نقوله واني معناها يا حسرة على يا حسرة على معناها نقولوا اللي فاتوا نتاع حكم بن علي ونتاع كذا، ما تلقاش عائلة شكون يسمع كلمة زايدة وما تلقاش كذا، لكن التونسي راهو ديما يتمتع ببلاده اعز التمتعات. كيفاش؟ اللطف القلب سالت دمعاته، خايف من كلام العيب، خايف لا يبعد على سلاته ويرجع لمر الكاس. اسمع يا صاحبي نوصيك، زرستك لو كان وجعاتك بكلاب قلحها ولا تمشي لطبيب، ومرتك كان سمعت كلام العيب عليها طلقها واحسب فراقها عيد. يا اللطف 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 القلب سالت دمعاته، خايف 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 من كلام العيب، خايف لا يبعد على سناته ويرجع يرجع يرجع المر الكاس. يسمك على المشموم وانتي شمة، يسمك على المشموم وانتي شمة، وريقك ريقك ريقك يا طفل عسل جابوه من الورغمة. اللطف اللطف قداش القلب يعدي، وقداش قداش قداش يصبر يصبر من لعاته لعاته لعاته، يا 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 ويله. بكيت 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 والقلب والعيون سالت دمعاتها، بكيت والقلب زادت همومه يا سوسة يا سوسة يا بنت الحومه. ايه وخمسة وخميس عليكم بلا قناع. الله الله، ما شاء الله عليك، هاك فنان انت. إيه شوية وبرك هكا تاع ما نحب نشكركم وبارك الله فيكم. انا نحس كي الرا حاجة، نحس برشا ثم انفلات راهو، معناها يعني نحب نقولوا ونحب نوصلوا message للدولة ولكل المسؤولين في هذه البلاد الذي عزيزة والذي معناها كما يقولوها سمحة برشا، يلزمنا نحرسوا فيها ويلزمنا ما نخليوش معناها الناس كي تجي تبدا مطمانة واللي يجيب معناها حتى كيما هكا. اني مرة خطفوا لي ماكلتي يخصيبوها ما نعرف شنو، قلت له برا هز صحة كول اخويا. انت جا على الشط خليت ماكلتك هزوها لك. تجي تتلفت تمشي تعمل غسه ما تلقاهاش. هذاك اش نحبوا نقولوا، معناها نحبوا الامان ونحبوا الدوريات معناها تسير كيما قبل عهد بن علي، نحبوا الامنيين نتاع الشرطوات ناس جاية معناها من كل بلاصة معناها باش تتمتع وتقعد على البحر وكذا، يلزمهم يكونوا محميين معناها من كل ميدان. مش معناها انا حضرت على واحد روح ما غير دبش، هزولو دبشو، هزولو دبشو الكل، نحيت له سوريتي معناها، نحيت له سوريتي وقلت له شد استر روحك. ما يزيدنا غنية أخرى على الوضع. لا مثلا شنية مش نغني غنية يمي مثل غالية يا عين من عيني مشتاق لك مشتاق مشتاق لك مشتاق بعدك يا عزيز عليا الايام لعبت بيا وكواني الفراق وكواني الفراق طال غيابي طال طال كترعب ندمت على العال دمعة صغيرة وحرق الاشواق وحرق الاشواق. وخمسة وخميس على صحفيين، الصحفيين بلا قناع ونشكرهم اللي هما ديما يتفقدوا في الناس ويحكيوا معناه ويشوفوا المجتمع اش يحب ويشوفوا المجتمع اش ناقص في كل حالة في جوهرة سوسة. راك في على شط بو جعفر جو اخر في الليل ولا؟ جو باهي، جونا مريقلة. ديما تجيهوني؟ ديما لنا جونا باهي. في السنوات الماضية شط بو جعفر ممكن يستقبل في الآلاف، حتى نقول عشرات الآلاف من السياح في فترة الصيف. توا نقصد شوية الحركة كيفاش؟ يلا غالب حب ربي كاكش باش نعمل، يلا غالب حب ربي كاك. ما على الكورونا على جلاه. من جيت انت؟ قروي. ديما تجيبون؟ ديما لنا. جو راضي على الجو وعلى الوضع؟ لاباس راضي جونا به. قاعد تتعشى؟ وقيت تو عشاء زمنا نتعشوا وزمنا هنا قاعدين نشموا ريحة البحر باهية زادة. كل عام نجوه ونقعدوا هنا معناها نقعدوا ليلة ليلتين الجو راكح هادي ومن بعد نقصدوا ربي نراو. انت جيت باش تبحر، منين جيت؟ من القروان، نحن مجموعة كاملة معنا الأربعة من القروان مع بعضنا. جيت تبحر وتروح؟ ايه نبحر ونروح كل عام هكاك. انت قلت لي تتعشى، فاش تتعشى؟ وريني في شنو تتعشى. خبز وقازوز تو. معناها تاكل خبز وماء وعايش ولاباس وحامد ربي. ونحمد الله ونشكره ونعمة بالله. راضي على الوضع؟ الحمد لله، يعطي ربي لي الحمد. الوضع راضي عليه، الوضع السياسي والاجتماعي في تونس؟ الحمد لله، باش نعمل؟ بالنسبة لنا احنا لازمنا نصبر. الزوالي ديما كاكا، ديما يلزمو يصبر ما عطاه ربي وكاو. مرحبا. مرحبا بك عايشك. شنو الاحوال وشنو الامور؟ قاعد تتنسم هوني على الشط؟ لا انا قاعد نتنسم ونشيخ شوي نشيخ شوي نتفرهد نبدل جو وبعد نروحوا هذاك. منين جيت؟ من قروان. من الريف، من الريف معنا. جاي من القروان باش تبحر؟ اي جاي باش نبحر ونتفرهد شوي ومع الاولاد ديما تجي انت هوني كل صيف تجي؟ اي كل صيف نجي. شنو الفرق بين الصيف اللي فات والصيف هذا؟ لا فرق بعيد، معناها الصيف قبل كانت القرة وكله الجزيرية ولا تو معنا نقصت شوي بحكم جت المرض والواحد نقص، فهمني ولا باس الحمد لله. هذاك هو. شاب تونسي راضي على الوضع؟ ايش باش نعمل، اللي يعمل ربي هذاك هو. كل صيف ايه وجايين نتفرهدوا ونعملوا جو كل صيف هكا. عجبك الجو والظروف عجبتك؟ الحمد لله لا باس الحمد لله، قد ما يعطي ربي مليح. كل صيف هنا ديما نتفرهدوا والحمد لله.